مرحبا بك. السلام. اخ عرفنا. علي بوهلال. منين؟ من قبلي ونعيش في نيس فرنسا. باش وصلت لنيس يظهر لي ما كانتش سهلة المهمه، الصعوبات، ولكن وصلت ال résultat. خلينا نبداو كيف جاتك الفكرة باش تمشي لنيس والظروف الى غير ذلك، تفضل. والله جت الفكرة في 2007، سبتمبر 2007، قبل 2007 جريت جيت جيت في الاخر، الحمد لله ربي خرجت وقعدت من 2000 سبتمبر 2007 16 عام من غير اوراق. وين؟ في نيس. احكي لي على الظروف اول ما وصلت كيفاش؟ والله الحمد لله الظروف سمحه الحق. اول ما وصلت مع وانت حارق قلت لي. الله يرحم والدين باباي. إيه، انت جيت حارق. والد غادي، الوالد غادي. احكي لي على ظروف الحرق. ظروف الحق، يعني نقول احنا كيفاش باش نقول لك، يعني حرق كيف، لا لا عادية سمحة سمحة، امورها واضحة. حرقه سمحه سمحه. ما فماش مشاكل؟ لا لا لا، الحمد لله. وصلتوا لايطاليا. جاني باباي هزني من ايطاليا دخلني نيس. أيوة، علاش ما عملكش اوراق ومشيت بصفة قانونية بما انك عندك خو ابوك؟ يعني وحدي عندي اكثر من 18 عام وقتها، مشني mineur يعني، فهمت؟ الظروف الاولى سهلة في التاقلم في ايطاليا وفي نيس؟ أنا في نيس direct مش ايطاليا. والله سماح الحمد لله، بحكم ان باباي في مكية وسكنه وخدمه في الاول كانت شوية شويه. احكي لي على الخدمة من الاول كيفاش؟ والله الخدمة ما كانتش كالكل في الاول الحق، كان بعد تالي بعد سنين وليت تأقلمت كما تقول انت. شنو الصعوبات اللي لقيتها؟ نوعية الصعوبات، شنو نوعية الصعوبات اللي لقيتها؟ والله الصعوبات الاصحاب توانسة اصلا يعني، فهمت؟ كاسحين شوية توانسه. بمعنى بشوي. نجم تقول واعرين نحن، فهمت كيفاش؟ بمعنى تخدم مخ بالدارجه. هكا. تخدم مخ. كيفاش لاحظت هذه؟ كيفاش مثلا فيش؟ والله بحكم شخصيتي واضحه، شخصيتي correcte، فهمت ولا؟ ابيض ولا اسود، فماش بين بين، ما فماش في ابسط الحاجات نحكي لك، حتى في قهوة مثلا باش نعمل معك قهوة تقول لي نتقابلوا الوقت الفلاني، لازم الوقت الفلاني نتقابلوا فماك انا وياك، انا تنقص شوية أنا وكنت تطلب مني السماح مثلا نبرد قلبي voilà، اما تجي مخر وتكذب وتمشي وتدور هكا تلف الدور قال مصري، وبعد تالي يحطك انت الغلط ولا معقد ولا مش عارف كيفاش. التوانسة غادي في نيس كيفاش عايشين؟ يعني باهي، كيفاش عايشين؟ احكي لي عندهم اوراق ولا ما عندهم؟ مهم برشا. والله كيف كيف، انا نرى فيه ما فماش فرق بين اللي عنده بين ما عندهاش، الفائدة في المخ يكون نظيف وكهو، فهمتني؟ نجم يكون عنده جنسية ومخها خامج وبالعكس، فهمت كيفاش ولا؟ اللي ما عندهمش اوراق كيفاش عايشين؟ والله كل واحد كيفاش، ما قبل ابرك شوية من تويكا، خاطر قبل كانوا اقل شوي شوية، وكل واحد جاي لخوه، جاي لباباه، جاي لعمه، جاي لخاله، فهمت كيفاش؟ اللي ما عندوش قليل برشا قليل، ما يبانوش، mais توا اكثريتهم ما نحكيلكش يعني كل واحد بيته في الشارع. والله ما شفتش، ما نكذبش عليك، ما نقدرش نقول لك على حاجة ما رتيش. التوانسة غادي في المناسبات قراب لبعضهم ولا؟ والله كل واحد وكيفاش، واحد فما قريب فما اكثريتهم قراب هاي. والله كل واحد كل عيد وكيفاش الحق. مرة تلقاني في صحني، مرة تلقاني مش في صحني، مرة تلقاني نافح، مرة تلقاني باعد، كل مرة كيفاش. 16 عام حتى هما من غير اوراق يعني. 16 عام غير اوراق. من غير اوراق. ال moral يطلع ويهبط كل مرة كيفاش، فهمت؟ وفي 16 سنة هذوما شنو الدروس اللي خرجت بها؟ الصبر. صبر. والامل في الله، ثقة في الله. ثقة في الله. ديما تضعف، تذكر ان ربي على الله على كل شيء قدير. ديما عودها في مخك، في قلبك، في فمك، امشي واحكي message حتى يسمعوك. ان الله على كل شيء قدير، ان الله على كل شيء قدير. يعني السيدة مريم العذراء جابت صغير من غير راجل. فهمت كيفاش ولا لا؟ لا يعني فما بالك انت كالكارت الصغيرة هذيك باش تكيدها ربي، يعني ما فماش مستحيل مع ربي. بالرغم اللي ابوك عنده جنسية هكا. لا لا، عندها carte séjour، اقامه عادية. اقامه عادية، لكن اكيد حاولت في الاول، في الاخر، في الاول كل ما حاولت يعني كما كنت انت يعني زعما كما كوا باباي هنيه كل شيء، ما اول حاجة ما عندهاش جنسية هو، ثاني حاجة اني ما عنديش، عندي اكثر من 18 عام، جيت عمري 21 عام كاك، فهمت؟ يعني كانت صعيبة شوي. في وقت نقاط ما وصلتش. والعرس تقول انت الزواج اسمه ونصيب. اسمه ونصيب، اما مرة واحدة ما نقبلهاش هنيه، مرة وهي ما تقبلنيش. فهمت كيفاش؟ 16 سنة هكاك. هكاك العدو، وما نحبش يقول لي تعال هاي واخذ خذ واحده، هاي خذ هذه، أنا نختارها. تونسية ولا اجنبية؟ مخلطين ومجلطين كل واحدة كيفاش. انت تحب واحدة تونسيه؟ والله ما عنديش هكاك، لا، اللي اختارها قلبي هو، ماهيش حكاية تونسية ولا. نحسك رغم الصعوبات هذيا ولكن مازلت متفائل، نحسك معناها منشرح. عيب عليا كما نتفائلش. ظلمت ربي كما نتفائلش. مهما كانت الظروف. مهما كانت الظروف. انا كانت عندي مشكلة تواكل. حلت باذن الله. الحمد لله. بالتفاؤل، بالثقة في الله. الواحد كي يمر بظروف صعيبه، انت عندك شهادة علمية؟ نعم. متخرج، انت عندك شهادة لا، علمية؟ ما حد. الواحد كي شنو تقول للمواطنين اللي عندهم شهادة علمية ومش قاعدين يخدموا؟ شنو تقول لهم على المستوى النفسي، تحضيرهم واحد على اسمه المستوى النفسي كانك ما تصليش صلي، ما يعطيها لك حد النصيحة دي. كانك ما تصليش صلي، وكانك تصلي عليك بقيام الليل، عليك بقيام الليل والاستغفار. بعد 16 سنة خذيت اوراقك. اي. حصلت امورك. الحمد لله ونعم بالله، ونعم بالله. شنو اللي تبدل بين قبل الاوراق وبعد الاوراق؟ بالنسبة لنفسيتي والله الحمد لله نفسيتي ديما سمحه، كان عندي ولا ما عنديش، فهمت؟ كان نخدم ولا ما نخدمش، كان عندي فلوس ولا ما عنديش، ديما النفسية. شنو خدمت في 16 سنة؟ والله خدمت في الدهن peinture، الحمد لله يا رب، السمعة سمحه، ونخدم نخدم تو déclaré، نخدم في الاكحل، نخدم الحمد لله يا ربي. ساعة ساعات نبدا نخدم في déclaré مثلا مع l'agence intérim، وفما ناس يعرفوني قبل ديما ينادوني هيا علي تعالى اخدم، يعني فهمتني؟ قاعدك السمعة الحمد لله يا ربي نظيف. ينجح في l'Europe شنو يلزمه؟ والله الاستقامة، ما يظلمش، ما يسرقش، ما حالات قدامك صارت في تعامل توانسة ولا غير توانسة وقلت tiens الحمد لله مانيش منهم؟ والله ما نخلطش برشا، ما نكذبش عليك، يعني باش تعاون بها التوانسة اللي ما عندهمش؟ نعم. تعاونهم اللي يجي يقول لك مثلا عاوني ما عنديش امكانيات، تعاون. والله مش نعاون، مش ما تعاونش، لازم في الدنيا دي تعاون كما زي اللي هني في تونس مثلا، تعاون اللي تعرفه، فهمتني؟ تعاون اللي تعرفه مثلا، فهمت كيفاش ولا لا؟ يعني اقول لك عاوني باش ناكل، هاي تمشي تاكل، لا اعطيني فلوس. في نيس هذا. في كل بلاصة نحكي لك، يعني ما باش يعمل. نحكيو على فرنسا. على فرنسا مثلا، يعني نقول احنا واحد باش تعاونه، يعني مش باش تكون من ولد بلادك ولا ولد عمك، ما ينجم يكون انت اني من قبل يكون واحد من توصل العاصمة ولا من الله اعلم أما تحب اما تعرفه يعني شخصيا يعني. فهمت كيفاش؟ يعني هكاك، يعني ما تجيش، ما يحبوش الناس تعاوني، ها وتمشي كل خطوة تعاوني هاك تعرف. برشا التوانسة ما عندهمش اوراق. برشا. والله ايش باش نقول لك، انا قلت لك الخدامة يخدم تبارك الله عليهم كلهم يخدموا. هذه كلمة ديما نقول فيها، التوانسة خدامه، ويكذب اللي يقول التوانسة مش خدامه، اما بعد الصلح يصلح ولا ما يصلحش؟ التصرف تقصد. تصرف ولا. ال message للتوانسه ولا ال jeunes اللي يحبوا يخرجوا لبرا، شنو تنصح؟ والله فما درجات. هم كان طفل صغير وما عنده صنعه، وما عنده صنعه لازم يتعلم صنعه، لازم يتعلم صنعه. كان هو مش معرس في تونس، ما مش لازم يمشي بصراحة، يتعب، خاصة ما عندهش صنعه. او en général لازم يكون عنده صنعه، سواء معرس في تونس ولا مش معرس بصراحة. نحب نشكرك، انا نحب نشكرك. بارك الله فيك.